لو يدرون فاطم لجل ابو تراب، جا عصروا خديجة ورفسوا الباب. لو يدرون فاطم زوج ابو تراب، جا عصروا خديجة ورفسوا الباب. وجا قيدوا محمد بأول الدين، وجا كسروا ضلعها قبل ينجاب. ولو يدرون فاطم تنجب حسين، جا حطابهم هم رد حطب جاب. وجا حالف يزيد ويمشي بالجيش، وجا من قبل صارت حرب الاحزاب. على فعل البشر يسمى بسمة، وإلا ما تلوق بحق الألقاب. عمر قضى العمر وسوالف رشاش، علي من شا بعد يسمى خطاب. على فعل البشر يسمى بسمة، وإلا ما تلوق بحق الألقاب. عمر قضى العمر وسوالف رشاش، علي من شا بعد يسمى خطاب. وعلي من أول الباغين صديق، حطيني بخده وقل له كذاب. وعلي من أول الباغين صديق، حطيني بخده وقل له كذاب. تجاملهم بدين الباري مسؤول، ما ينطق الحق شلون ينهاب. أنا خصمي اللي يقلهم يهجر يجوز، أنا خصمي اللي يقلهم يهجر يجوز. القلهم حسبنا بس هذا الكتاب. أنا خصم اللي يطرد النبي من البيت، وما قال لا كلمة تخص العتاب. عسى بعض ذكره ينعكس خير، فعل ربع السقيفة كان الأسباب. لو صاير المحسن ماكو طفشاب، وما ينقطع شف وينسب حجاب. صلى على محمد وآل محمد.